دلوقتي احنا عندنا مصيبه وحلت على دماغنا، مستقبلي ومستقبلك ومستقبل كل الناس اللي شغاله في فوتوشوب وجرافيك ديزاين سلاش كونتنت كريتور، ان كان ايه اللي انت بتعمله. ادوبي خدت كل اللي انت اتعلمته في حياتك ده وضربت بيه عرض الحائط. بقالي سنه تقريبا عمال اتكلم على ادوبي وعمال اقول قد ايه هم متاخرين، واتفرجوا على ميد جيرني وشوفوا ستيبل ديفيوجن وشوفوا بقى الايديتنج بالاي اي عامل ازاي. بس هي ادوبي ما كانتش متاخره كده اونطه، يعني هي قاعده بقى بتسيستم الدنيا كده علشان لما تعمل الابديت اللي نزل النهارده ده تدمر بيه مستقبل الناس. مش عايز اتكلم معاك كتير، تعالى يا باشا افرجك على الابديت الجديد بتاع الفوتوشوب اللي بنستخدم فيه الاي اي في حاجه اسمها جنريتيف فيلم. بص مثلا الصوره دي صوره حلوه جميله للصحراء، سما جميله، بس لو كانت بالعرض كانت هتبقى احلى. ايه اللي احنا هنعمله؟ هنيجي كده ناخد الصوره دي بالجنب كده شويه، وناخد الجنب التاني كده قده تقريبا شويه علشان تملى الفراغات دي. كان بيطلع عينك، لكن بقى دلوقتي كل اللي انت هتعمله هتروح انت جاي محدد المكان اللي على الشمال ده، وانا دايس شيفت هزود المكان اللي انا عايز احدده برده من على اليمين، وهتلاقي عندك كلمه تحت كده مكتوب عليها جنريتيف فيلم. هتروح دايس عليها كده وما تعملش حاجه، مش عايزك تكتب حاجه، هتروح دايس جنريت بس كده. يقول لك بقى ايه سيستم از كيرنتلي بيزي. طبعا علشان الناس نازله فرق في الابديت الجديد ده نجرب تاني. اتفرج يا باشا، تعالى يا باشا اتفرج. بص كده، ده بيفور وده افتر. اكمل لك الصوره عادي ولا كأن في اي مشكله. تعالى مثلا نحدد المكان ده كده اهو، وهكتب هنا بلو ووتر ليك. نعمل بقى ايه؟ بحيره صغيره كده تروق بقى على الصوره بتاعتنا دي. ما احنا بنعمل اللي احنا عايزينه بقى خلاص، مش مهم تصوير بقى، ومش مهم نتفق مع حد، ومش مهم ندور على اللوكيشن، هو بقى يجنريت مع نفسه. اتفضل يا عم، اتفضل اعمل لك بقى بحيره بقى، انت فاهم؟ عملت لك انا بحيره هنا بشويه ميه كده زرقاء. بص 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 التفاصيل، وعامل لك ظل وماشي مع شكل الشمس، حاجه نهار اسود. تعالى تعالى نجرب صوره ثانيه. تعالى مثلا بقى في الصوره دي كده نغير شكل الجزمه دي. انا هاخد كده الجزمه دي احددها كده، احدد معاها الجزمه الثانيه، ونكتب له مثلا ريد هاي هيلز. انا هقفل الشانل دي واشتغل ممرضه بقى خلاص كده، انا ملاك رحمه بقى انا. اتفضل شكل الهاي هيلز اللي احنا غيرناه. بص كده بيفور وافتر اهو، واعمل لك الهيلز بقى فيها جزء بقى ايه بيج كده عشان الشياكه. وطبعا ممكن تكستند الصوره دي وتعمل اللي انت عايزه. عندي مثلا بقى صوره الكلب الجميل ده، انا عايز احدده كده اهو، مش لازم حتى التحديد تتعب فيه اساسا. اوكي، واختار جنريتيف فيل واكتب هنا عايز مثلا بلاك بيتبول دوج. مش عاجبني، انا مش عاجبني الكلب اللي موجود ده، معلش انا صورته بس انا عايز صوره شبهها بس يبقى نوع كلب تاني. ادي كلب تاني اهو، والله اول واحده دي كانت لطيفه. كل اللي انا هعمله هتعب بقى معلش النهارده عشان فوتوشوب مش فاهم ماله. هقلل الساتوريشن بتاعه كده. ادي الكلب البيتبول بتاعي، وادي الكلب اللي كان في الصوره الاول. براحتك بقى، وانا اغير نوع الكلب بنفس نوع الستايل بتاع التصوير، بنفس الاضاءه، بنفس كل حاجه، انا هتجنن. ادي واحد ماشي اهو، الصوره ناقصه شويه، الحيطه دي مش عجباني، اروح جاي محددها كده واكتب هنا مثلا ايه جرافيتي. ما ينفعش واحد يبقى سكيتر كده وروش ولابس لبس روش كده والحيطه اللي معدي جنبها تبقى عاديه، معلش دي مشكله مصور. يبعت لي بقى الصوره اتعب فيها عشان انا راجل بتاع فوتوشوب فاهم جدا. والله انا مبسوط وخايف بجد، انا خايف. هو عمال يطلع لي سيستم بيزي زي ما بقول لكم، ابديت جديد، واكيد في ناس كتير يعني هاينه السيرفرات بتاعت ادوبي علشان تجرب الحاجات دي. يعني بص، هو رسم لك جرافيتي على الحيطه عادي جدا اهو، ويعني وما فيهوش اي مشكله خلاص. انا شفت الصوره كده مش هيبقى عندي فيها مشكله. تعالى لي مثلا الباشا اللي بينط ده كده، مبدئيا كده الصوره دي لازم تعرض شويه هنا، حلو، ولازم ايه ننزل بيها تحت كده شويه. الاماكن اللي احنا عايزينها اهو، احنا هناخد الجنب ده وهناخد الجنب ده ونعمل جنريتيف فيل اهو. مش هكتب حاجه، كمل لي الصوره بس. حلو، كمل لي الصوره اهو دلوقتي، وعمل لي تحت جناين وبتاع. حلوه دي، انا عاجبني شكل السما هنا. بص بقى، هروح جاي على الجزء اللي تحت كده، اروح محدده كده، واكتب تحت امتي ستريت. عايز شارع فاضي كده تحت الباشا اللي بينط ده كده، يبقى تحتيه شارع عشان ما يبقاش طاير كده.
ماشي، عمل لي شارع اهو. انا اختار الشارع ده ولا اختار الشارع ده ولا انا اختار الشارع ده. حلو. هاجي بقى هنا كده اروح محدد مكان هنا اهو كده اهو. ده بقى انا عايز فيه ايه بقى؟ عايز ريد سبورتس كور. عايز انا بقى عربيه. انا زهقت وزعلت واتبسطت. انا عندي ميكست فيلينجز اهو يا باشا. ادي عربيه اهي. اختار بقى شكل العربيه واكتب الحاجه اللي انت عايزها، بس بقى عندك ديزاين عامله من اللاشيء. انا هقول لك انا هعمل ايه. انا هاخد صوره ليا زي ما انت شايف كده دلوقتي، وابتدي احدد. معلش بس خدت حته من الدقن، شيل الحته بتاعت الدقن دي علشان ايه؟ نبدل اللبس اللي احنا لابسينه دلوقتي ده، ولا بدل بقى ولا تصوير ولا بتاع. انا هشتغل يعني هو ممرضه، انا هشتغل ممرضه كمان. لو انت شفت الصوره كده في الاول والله ما هتقول حاجه. يعني انت دلوقتي ما بقاش عندك مشكله في ان انت اصلا ما تكونش لابس اللبس ده، تغير لبسك عادي جدا. الخلاصه يا جماعه، ادوبي كانت متاخره جدا في الموضوع بتاع الاي اي ده، بس لما عملوه بجد دي احسن تجربه اي اي في الايديتنج انا شفتها في اي برنامج او اي ويب سايت او ايا كان. بجد النتائج احترافيه جدا ومش محتاجه منك مجهود بره، محتاج تكتب يعني امر طويل جدا علشان توصل لنتيجه. هنا انا بكتب كلمه او كلمتين وبيطلع النتيجه اللي انا عايزها بالظبط. وانا بقالي فتره اصلا لغيت الاشتراك بتاع فوتوشوب لو انا ما بستخدموش كتير، او بعمل له اكتيفيشن بس لشهر واحد لو انا بشتغل في حاجه محتاج فيها فوتوشوب، وبقفله تاني، ما بفضلش ادفع كل شهر لان لقيت ان هو بيتصرف عليه فلوس مش مبرره بالنسبه لي. في ابلكيشنز ثانيه بتعمل حاجه اسهل منه. انا شايف ان منطقي جدا الابلكيشن ده يدفع فيه فلوس، ومنطقي جدا ان انت تلاقي ناس كتير بتعمل شغل شبه اللي انت بتعمله بفلوس اقل، لان هو اصلا ما تكلفش حاجه، ما اتعلمش حاجه، ما صرفش في كورسات، ما صرفش في حاجه، وبيطلع نتائج رهيبه. المهم بقى اللي انا عايز اقوله لك ان انت لازم تستثمر في دماغك بقى. خلاص الحاجات اللي بتحتاج مجهود سكيل حرفيه وانت شغال بقت متاحه لكل الناس زي ما انت شايف. الحاجه الوحيده اللي مش هتبقى متاحه لكل الناس هي الكريتيفيتي، او ان انت تبقى عندك دماغ او عارف تستخدم التولز دي ازاي. فده اللي انت محتاج تستثمر فيه اكتر، والله وانا كمان محتاج استثمر فيه اكتر من المصيبه دي. بس كده، لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك، ولا ما تدوسش بقى انا كده كده هنقفلها ونفتح محل مشبك ولا حاجه. اشوفك في فيديوهات تانيه.